كانوا كمشغوف الفساد بجهلهم راضين بالأوساخ والأدران، عيبان كان شعارهم من جهلهم، حمق الحمار ووثبة السرحان. فطلعت يا شمس الهدى نصحا لهم لتضيئهم من وجهك النوراني، أرسلت من رب كريم محسن في الفتنة الصماء والطغيان. يا للفتى ما حسنه وجماله، رياح يصبي القلب كالريحان. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني، في هذه الدنيا وبعث ثاني. وجه المهيمن زاهر في وجهه، وشؤونه لمعت بهذا الشأن، فلذا يحب ويستحق جماله شغفا به من زمرة الأخدان. سجح كريم باذل خل التقى، خرق وفاق توائف الفتيان، فاق الورى بكماله وجماله وجلاله وجنانه الريان. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني. لا شك أن محمدا خير الورى، ريق الكرام ونخبة الأعيان، تمت عليه صفات كل مزية، ختمت به نعماء كل زمان. والله إن محمدا كردافة، وبه الوصول بسدة السلطان، هو فخر كل مطهر ومقدس، وبه يباهي العسكر الروحاني. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني، في هذه الدنيا وبعث ثاني. هو خير كل مقرب متقدم، والفضل بالخيرات لا بزمان، والطل قد يبدو أمام الوابل،
فالطل طل ليس كالتحتان بطل وحيد لا تطيش سهامه ذو مصميات موبق الشيطان هو جنة إني أرى أثماره وقطوفه قد ذللت لجناني يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا